حكايتنا النهاردة عن أغنية أهو جه يا ولاد. الأغنية دي بقالها دلوقتي 67 سنة، تم إذاعتها سنة 1959. الأغنية مرت بمراحل كتير. اللي كتبت الأغنية دي الشاعرة الكبيرة الراحلة نبيلة قنديل، زوجة الملحن الكبير علي إسماعيل. بعد ما تمت الموافقة من الإذاعة المصرية على الأغنية، قام الموسيقي وقتها محمد حسن الشجاعي، وكان مشرف على الإنتاج الإذاعي، باختيار المطرب والملحن. اختار الملحن علي إسماعيل، وكان بيتفق على إنه يشوفوا مين يغنيها، لكن الملحن علي إسماعيل شاف إن الأغنية دي لازم تكون جماعية، يغنيها أكتر من مطرب أو مطربة، واختياره على ثلاثي المرح. سجلوها في ساعتين. الملحن علي إسماعيل أخذ 20 جنيه أجره، والثلاثي أخذوا هم الثلاثة 140 جنيه. الأغنية نجحت، وكانت بداية الأغنية التانية كتير، زي افرحوا يا ولاد وسبحة رمضان. الثلاثي المرح استمروا في الشغل، وذاع صيتهم واتشهروا، ولفوا جميع الدول العربية والأوروبية، وغنوا بجميع اللهجات العربية، إلى أن تزوجت واحدة منهم، وهي سناء الباروني، أخت الفنانة الراحلة سهير الباروني. تزوجت من أحمد فؤاد حسن الموسيقي المعروف. حاولوا يستبدلوها بواحدة تانية، لكن التجربة فشلت، والحقيقة ما استمروش وتوقفوا. اسمع الأغنية دي بقالنا 67 سنة، لكن الحقيقة في ناس كتير قوي ما يعرفوش مين اللي بيغنوا. اللي بيغنوا الثلاث بنات هم سناء الباروني، صفاء لطفي، وفاء مصطفى، والثلاثة خريجي معهد الموسيقى العربية.